بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اس فرد خوش نصیب کے لیے 1,00,000 مرتبہ درود پاک 1,00,000 مرتبہ دعائیہ کلمات 25,000 مرتبہ میرے مالک کا اسم پاک سبحان اللہ 1100 مرتبہ درود شریف پھر 1,00,000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 1,00,000 مرتبہ تیسرا کلمہ 72 ختم قرآن پاک 50,000 درود شریف ملک صاحب کی طرف سے 50,000 کلمہ شریف قبلہ حاج صاحب کی طرف سے اور 1 ختم قرآن پاک. اللہ رب العالمین ان سب ہدایہ کو اپنی بارگاہ میں پڑھنے والوں کی غلطیاں کوتاہیاں قبول کیا جی معاف فرماتے ہوئے قبول فرمائے. عملاً میں اور آپ اس سلسلے میں شامل ہو جائیں اور اس کے صلے میں چونکہ کما تدین و تدان میرے آقا علیہ السلام فرمایا جو کرو گے اس کا صلہ ملے گا. ایک مرتبہ اول آقا دروشی پڑھیے
ایک مرتبہ سورہ فاتحہ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجیے تاکہ عملاً ہماری شرکت ہو جائے سب کی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. الحمدللہ رب العالمین. ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم.